كاس افريقيا باش يولي كيما كاس العالم وكاس اوروبا. كاس افريقيا باش يولي كل 4 سنين. هذا هو الخبر اللي خرج اليوم في ندوة صحفية من الفيفا، بقرار من الفيفا ومن رئيس الكاف موتسيبي. قالوا اللي كاس افريقيا باش يولي كل 4 سنين، وهذا من وقتاش؟ à partir من 2028. كاس افريقيا اللي استنسنا به كل عامين، نستناو فيه باش يجي بدقيقة والدرج في الشتاء باش نتفرجوا فيه، باش يولي كل 4 سنين كيما كاس العالم وكاس اوروبا، باش نتوحشوه بالرسمي. اما السؤال المطروح، هل هي باش تكون حاجة باهيه لافريقيا والمنتخبات افريقيا، اي ولا لا؟ خليوا لي رايكم في التعليقات، على خاطر باش يزيدوا مسابقة اخرى قارية للمنتخبات في افريقيا، اللي هي دوري المنتخبات، كيما Nations League اللي موجودة في اوروبا، باش تصير هي نفسها في افريقيا. في اوروبا فشلت، في افريقيا تنجم تفشل، تنجم لا. mais السؤال الاهم توا، خاطر حسب ال sondage اللي هبطته توا في الانستغرام، الناس كلها ضد الفكرة هذيا. اكتبوا لي في التعليقات علاش.